واش فايت اختي كنتي كتساري في ال social media ما بك مالك تتصارت شي واحد ال post ديال واحد البومبا وجالسه كتحسري انتي على راسك وتقولي ناري انا شحال خايبه، كتقولي مالي انا ما زويناش بحال هكا، شو هي la peau ديالي كي دايرة والشعر والطوموبيل والفلوس واللباس والصحاب والخروج، وانا لا شعر لا وجه لا خروج لا فلوس لا سفر، ال permis هو الاخر وما عنديش. الا كنت حبيبتي كتشوفي راسك هكا وكتقولي على راسك هكا فهاد الفيديو ليك. وقبل ما نبداو اختي في الفيديو دير واحد subscribe، like و comment الا بغيتي لهاد الفيديو باش هكا يبقى يوصلك الجديد. كلها fake و la majorité كيتاثروا بها. راه ماشي بالضرورة نعيشوا نفس الحياه، كلشي يكون parfait، كلشي يكون positif. راه كل وحياته كل style ديالو والبصمه ديالو في هذه الحياة. دابا انت كيفاش غادي تميزي على وحده اخرى الا كنتي انت طبق الاصل ديالها ولا باغا تقلديها؟ راه ما يمكنش. هذا الفيديو غادي يبدل لك اختي الشوفه ديالك على راسك، غادي يغيرك تماما، وغادي تعرفي شحال كنتي ظالمه راسك بالمقارنة الخاويه. اول حاجة خصكي تعرفيها وتامني بها هي قيمة راسك وانتي شنو كتسواي. الاغلبية ديال البنات ما عاطينش راسهم قيمة، من هذيك اللي خارجه في الزنقة وكتكركر ومطلصه في وجهها الكيلوات ديال المكياج وكتخرج مع الدراري مع هذا ومع هذا ومع هذيك اللي كتسبق الناس كاملين وكتخلي راسها هو التالي، اولا هذيك اللي كتحس براسها ناقصه وما زويناش غير حيت شي وحده واقفة حداها لابسه مزيان وهي لا. راهم حوايج بساط انتي كتشوفيهم بساط ويقدروا يكونوا فعلا بساط، ولكن اختي راه كيديروا فرق كبير في القيمة ديالك راسك. راه حيتاش الا انتي ما عطيتيش راسك قيمة راه يستحيل تسنيها من بنادم يعطيها لك. تعلمي ديما تسبقي راسك هو الاول. كاينه اللي غتقول لك ايوا هذه انانية، لا اختي ماشي انانية، حيتاش حتى نفسك عليكي حق. راه انتي راسك هو الاول عاد الاخر. كيفاش انتي باغا تعتني بشي واحد وإلا نتيا ما كنتيش معتنيه ومقدره راسك؟ والمصيبة الكبرى هي جلد الذات. انا ما نستاهلش، انا مزويناش، انا خايبة، انا فاشلة، نستاهل هادشي اللي كيطرى ليا، مزيانه فيا سري. هادشي كامل راه كتدمري به راسك، كتدمري به راسك بمعنى الكلمة. حيت هادشي كامل مخك والبرمجة ديالو كتشبع به، كيولي مبروغرامي على هذا الاساس. ما عمرك غتنجحي، ما عمرك غتكوني مزيانه، ديما غتبقاي فاشلة، ديما ما زويناش. الناس غادي يشوفوا داك الانطباع، غادي يبداو يشوفوه هما، غادي ينعكس داك الهضرة اللي كتقولها لراسك غتولي تنعكس عليهم هما في الشوفه ديالهم ليك. فهنا غادي نكتشفوا انه فعلا الا كنتي كتهضري مع راسك بسلبيه وديما كتحطميه غير بينك وبين راسك، فراه هادشي هو اللي غادي يكون في الحقيقة والواقع، وهادشي نيت اللي غادي يشوفوه الناس فيك. واحسن حاجة تقدري ديريها بينك وبين راسك هي انك تتعاملي معاه كيف ما كتعاملي مع الناس العزاز. شتي الا بقيتي كتهزي الهم من راسك كتهزيه للناس و كتحني فيه كيف ما كتحني في الناس وكتعطيه قيمة كيف ما كتعطي قيمة للناس، راه غتكوني ديما بخير ومزيان، واي واحد غادي يشوفك غادي يعرفك شحال مهليه في راسك. وبناء على هادشي غتكون المعاملة ديالتك نتيا spéciale، كلشي غيهز لك الهم، كلشي غيضرب لك الحساب، كلشي غادي يقول لا بلاتي فلانه اختي بعدا هي الاولى، بلاتي نسولوها ونتشاوروا معاها ونشوفوها وشنو خصها وشنو هادي وشنو نديرو معاها، حيت كيشوفوا فيك ديما كتسبقي راسك هو الاول كتفضليه هو الاول. كي غنقول لكم هذه ماشي انانية، هذه تقدير لراسك. نقطة واحدة اخرى واللي مهمة بزاف وهي المقارنة، بعدي عليها قد ما قدرتي، ومن الاحسن ما ديريهاش كاع، حيتاش غادي تخرج عليك، غتخرج عليك اختي في كل شيء. راه ما يمكنش تكوني ديما تقارني راسك بشي وحده غير حيتاش هي عندها الفلوس وانتيا لا، اولا غير حيتاش هي عندها حوايج بزاف وزوينين وانتيا على قد الحال. راه كل ورزقو، كل وحقو في الزين، كل وربي شنو عطاه في هاد الدنيا. نحمد الله على داكشي اللي عندي وما فيها باس الا طورت من راسي، ما فيها باس الا خدمت باش نشري حوايج زوينين، ما فيها باس الا مشيت درت شي formation. باش نقرا ونتعلم ونعمر راسي. ما فيها باس اختي نجتهد ونكون النسخة اللي انا بغيتها تكون نسخه متميزة، ماشي copier coller، ولكن بشرط هادشي نكون انا باغا نديرو لراسي، ماشي باش نرضي شي حد اخر ولا باش نشبه شي حد اخر. راه الا طحتي في داك الفخ ديال المقارنة او لانك باغي تشبهي لشي حد اخر، ولا كديري واحد l'effort اللي كبير باش تكوني بحال فلانه، راه تما خسرتي راسك، حيتاش ما غاديش تشبعي. كل مرة غتبقاي تزيدي في l'effort وتحاولي وديري، وما غاديش تلقاي راسك كديري داكشي نفسو، وغتكعاي من راسك وما يعجبكش الحال، وغادي ترجعي عاوتاني تفشلي وتقولي انا ما منيش، انا ما عمري غنطفرو، وانا فاشلة ما كنعرف ندير حتى شي حاجة من غير الحظيه. فإلا كان عندك هذا المشكل ديال عدم تقدير الذات، كتحسي ديما بالعقص وقلة الشيء وحتى حاجة ما مسكته في حياتك، بعدي من المقارنات. هذه هي اول حاجة. نساي لي البشر، نسايه، اللي عنده الله يزيد واللي ما عندوش الله يعطيه والله يسهل على كل واحد ويسهل عليا حتى انا. خدمي على راسك، خدمي على راسك، حيت كل واحد داير في راسو كيخدم على راسو. الا بقيتي متبعة الناس ما عمرك غتطفري وغتزيدي لقدام. وما تنسيش انه الناس ديال ال social media اللي انت كديري معاهم المقارنات راهم كيديروا ال maximum باش يبانوا في واحد الصورة اللي متميزة، باش يبانوا parfaits، باش يبانوا ولا غلطه كيف كيقولوا. راه ما يمكنش، حيت هذاك الشيء في الواقع راه ما كاينش. راه غتلاقي مع وحده هي في ال social media راه كدير les filtres، mais في الواقع غتلقايها مغايرة تماما على داك الشيء. هنا غادي تولي تعرفي انه راه حتى هما بشر بحالنا بحالهم، والا نقصتي من المقارنة غتقدري تزيدي تخدمي على راسك اكثر. قبل اختي ما نختم هذا الفيديو، ما تنسيش انك امراة والله كرم المراة، فحتى انتي تعاملي على هذا الاساس. وما تنسيش انك ام رائعة وزوجه محترمه وبنت مربيه وكتقرا مزيان ومحافظة على راسها ومحافظة على القيمة ديالها وعلى السمعة ديالها. الا عجبك هذا الفيديو ما تنسيش تشاركيه مع شي وحده اللي عارفه محتاجه تسمع لهاد الهضرة، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.